انت راجل تخيشك. بلاش الكلام الرسمي ده، الله يكرمك، احنا قريب هنبقى عيله بعون الله. اي هوب يو لايك ذا سويت. ما تخليك في المسرح احسن يا دكتور. ليه؟ مش فاهم. الانجليزي بتاعك اوريبل، رهيب من وحشته، وبعدين اللهجه المصري حلوه، وده انا هموت عشان اظبط اللهجه المصري. وانا هموت عشان اللهجه المصري تظبطك. انا بقالي اسبوع بجهزهولك بنفسي. هو ذوقه في الجرح شويه. اه لازم طبعا يبقى فاخر، وفاخر من الاخر. انا لو منك يا باشا ما اغسلش وشي. وانا لو منك اشوف شغلي بسرعه. حاضر.